تلحقتو تشهيت زلابيه تاع بوفاريك حيخدمها. حصرية. وتجيبها جيبها هكذا سوا سوا. هكا. اه. صار عليك باينة بلي تجيبها. ولكن كل ما هاي نجربها صح. ما تخرجليش النتيجة اللي راني حبتها. Thank you. النتيجة بالذوق اللي 7 ايام وهي تقعد في فريجيدير. 7 ايام، 7 ليالي. 7 ايام محطوطة وكل يوم تخلطيها. برا وتخلطها 7 ايام. العجينة ديالنا Projet. سميد ولا خصها ماء نجرب ديرها ديرها. في واش بك قبلتي؟ واش كتشوف la recette؟ انا نحب نشوف الاخر. العجينة ولا الخطوط تاع الزلابيه كيفاش. انا مانيش حابة هذه الحمراء، حبيت تاع بوفاريك. تاع نهار، الاخرى تاع 7 ايام. واش؟ ايه معليش، حوس على هذيك بصح ماشي 7 ايام. خلاص قالوا 7 ايام. حبيت تاع بوفاريك. فاشلة فريق كي تعرف بزاف ولا. صحيح، اليوم ما كاش live parce que ماشي انا اللي درت الفطور، نسيم وتوحة. نسيم دار شوربة بيضاء وتوحة راهو يدير لنا مع بيشا يدير، ونسيم راهو يدير soufflé. Soufflé، هذا سوفلي، يعني كاع طباخين live. ميرو واش راك دير؟ شوفوا واحد ودار طابله ودرا. ميرو علاش درت هكا طابله؟ علاش درت ببول في الارض؟ ها واحد جاب هاد الطابله دارها، والمخده علاش هي في الارض؟ تحبها هكذا؟ شوفوا وصلنا الباب وجاتني سميرة، شوفوا واش جابت لي. شكرا حبيبتي، شكرا شكرا كامل la famille. ايوا يعطيكم الصحة. تاع ميرو جاي. ميرو شوف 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 كان دير، واح واح شوف. Thank you سميرة. وانا راح نوجد الطابلة وبعد نغسل الماعن، وهذه هي مساهمة. انا هذه هي، لازم كاع نتعاونوا. دوك راح نسقم طابلة، يلا. اهلا، شنو ما قلتش عليكم، ما قلت لكم الخير ما والو، جبت ça va؟ حنا ça va الحمد لله. قلت لكم الفطور c'était pas moi اليوم، c'était الاخ والزوج داروا الفطور. انا كنت خدامه وعييت، donc voilà. وحنا اصلا نتقاسموا les tâches، donc نطيبوا كيف كيف دائما. هذه هي، هذه هي الغربة. Déjà في دارنا بابا دائما يطيب معانا ملي كنا صغار، بابا دائما في كوزينه نتعاونوا كاع هكا في رمضان، كل واحد واش يدير. اليوم انا ما دخلتش كوزينه، اني نعاون وراح ندير شلاضه، حندير salade، sinon شوربة بيضاء الناس يحب ياكلها دارها. درت la recette تاع ام وليد و les soufflés في بلاصة البوراك، نبدلو شوية. شلاضه واش ندير؟ راني نخمم ندير شلاضه تاع الخيار، صبروا. المهم ماشي انا، ماشي انا ولا انا. اكدر في القريان، علاه يجي في القريان انا surtout كيما تاكلها. نديرها خيار. اميره علاش هذه؟ واش درت؟ هذه ما طفيتيها. ما باليش لا حسب واش عندك دير، ما على باليش. واش راح نزيد ندير فيها؟ ما على باليش باش والله ما نسيت، قلت لي نحي الاخرى نحيت لك. لا لا باين اختي، خلاص ما كاش ندير فيها. سلطة الخيار. حتى ديت لي بصله تاعي عصيتها، والبصل هذاك طويل واش يسموه؟ ال poireau، ما باش يسموه البصل القيوق تاعي. هذيك انا غسلتها poireau يا بصلة. معليش تاعي، انا حطيتها قدامي. كي بصلة كان ديك الفاكهة. زيت زيتون عرس. درتي شلاضه؟ شو راح ياكل؟ انا وناسي، انت بدك الشلاضه. انا كل يوم دايرها. كل يوم ناكلو غير انا وناسي، انت ماكش تاكل. مازال ما شفتهاش باللي درتي. انا كل يوم دايرها. كل يوم نديرو نفس الشلاضه مزيانه، لما نقولوا ناسي في bouchée moutarde. هنا نحطو الخيار. علاش تقاحر فيا؟ شكون اللي جا حطبها هذه؟ انا كنت حاطها من الاول. Tomates cerises و feta cheese وبصل تاع ال poireau. Bon.